السلام عليكم. وعليكم السلام. اشرك حبيبي، اخبارك؟ عيني عيني، الو مرحبا استاذ علي. يابا، احكي لنا اليوم ايش عندك؟ حبيبي الغالي، عندي كنافه بالقشطه، تراب الملوك، banana، ترايفل، محلبيه بالقشطه. زين، ابدأنا باول وحده، شنو هذا؟ ايش سعره؟ حبيبي، هاي القطعة ب1000، كيلو ب8 والنص كيلو ب4. عندنا صينية مشكل هنا، تمام. هاي عندك تراب الملوك، تطلع القطعة ب1000، وعندي سفري مالتها ب 3000 دينار، تمام. تمام. هاي ثاني وحده. نجي هنا، عندك هاي ال banana كراميل، شوف لي اياها، حشوه ماله فول، تمام وياي انت؟ عندك هذا الترايفل بالفواكه وبالصوصات، شيء رقم واحد، انتبه لي عليها. اما عندك هاي ال standard مالتنا، شوف لي اياها، ها بالقشطه وتجي بالعسل، وياي انت؟ وياك وياك. هتلاحظ. زين. تمام حبيبي، يجي فوقاتها الجوز والعسل. ناوشني الصاصات يابا. عندك هاي من هذا الكاكاو، وهاي الخلطة مال هاي، وهاي العسل، وهاي الماعون يطلع ب 5000 دينار. 5000 دينار. تمام. العنوان موصل، الجانب الايمن، سايدين الجمهوريه، مقابل دائرة الاحصاء، مرطبات عبد رشيد، الفرع الثالث.